السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كالعادة معكم toujours مطعم مردومة. مازلنا في العروض كالعادة. Quatre cuisses ب100، 4 cuisses ب100، معاهم صحن روز وقازوزة فرعة إطرة ب100 ألف. OK، طيب زبدة الله يبارك. عندنا toujours بوزلوف، بوزلوف مردوم ب140 ألف، بيه بالمخصوص تاعو، هاو الطياب تاعو الله يبارك. شنو هاو طيب ما شاء الله، ب140 ألف بوزلوف غنمي. وعندنا الدجاج تاع 50 ألف الحبة، دجاج ب50 ألف الحبة، وفي بعض الأحيان يكون ب45 ألف، بعض الأحيان ب45 ألف. فراخ محمر الله يبارك، ها هذا محمر rôti ها. وعندنا في الفترة الصباحية أطباق متنوعة، عندنا لوبيا، عندنا دوارة، عندنا حمص، frites، purée، روز، حميس، كبدة صوص. سعر الأطباق العادية 15 ألف، لوبيا، حمص والفريت والدوارة عندنا ب40 ألف، كبدة صوص 35 ألف، كبدة صوص 35 ألف، الأطباق العادية 15 ألف. ومرحبا بكم خوتي في مطعم مردومة. رانا في حي بيزار تحت الفيروج تاع اليمين، رانا تحت فيروج تاع اليمين. الصباح يوجد على 11 والعشوة على 5 ان شاء الله. وكاين التوصيل مع كوكسي، توصيل متوفر داخل المدينة. مرحبا بكم.